يا السلام عليكم كيف الخير عليكم، j'espère راكم bien، كي راكم دايرين شيرات الوحشات، j'espère راكم لابسين تقشيرات. الراي بصفة عامة c'est la bonne musique، c'est la musique اللي ترقد، même si كون ما تكونش تبغي الراي spécialement، mais لو كان تكون في عرس وتسمع الغناء تاع الراي تقول ما عجبنيش الراي بزاف، انا c'est pas style تاعي. وترقص assez plus fort que toi parce que ال beat تاعها و les instruments شابين، mais les paroles يعني c'est pas يعني ما راناش في ال level تاع Victor Hugo. Et donc هذا الفيديو c'est la différence بين الراي و la réalité. Je tiens à préciser بلي هذا ال concept il est pas original، il est inspiré من عند Mister V، هكا باش ما يجوش عندي les Français في les commentaires يقولوا لي c'est du plagiat. وروح صاحبي، vous avez colonisé mon pays pendant plusieurs années، vous avez même pas dit pardon et on a prêté un concept كليتونا. وروح صاحبي، je vais te taper avec un coup de tête. روح يا have a nice week. Pouce j'aime، دير لي j'aime تاني في الراي. ايا ولادي في خاطر شباب كاع نغبنا يا DJ shampoing shampoing gel douche gel douche وزيد المعدنوس. عيف réalité. وزيد المعدنوس. شنو يقول هذا؟ غلطت، مديت لها الورقة تاع القديم في بلاصة les paroles. اش درت؟ مليحة مليحة، حاجة originale مليحة صاحبي. عاودها، اكد لي على المعدنوس، plus d'énergie plus d'énergie. عم tendance صاحبي في الراي. ايوا توحشت النوشي وبلا بيه راني سوفري، واه توحشت النوشي الماكلة ما هي تفوت لي، واه je peux pas vivre sans lui، je peux pas respirer، واه توحشت النوشي. ايوا كاع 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 عيف réalité. واه توحشت النوشي طيرت. واه النوشي قالوا لي راه غني انا ما عملتهم. بابا واش راك دير هنا؟ ماشي تاعنا في الاستديو هذا، ما كان باب. شكون عنوشي؟ هذا عنوشي c'est un ami. انا سانتي تبغي براد بيت ولا انجلينا جولي؟ براد بيت. انجلينا جولي. يبغي براد بيت، يبغي براد بيت. كنت سانتي هاك. يا ربي يا ربي تربيتي راحت في باطل. يا ربي لو كان خلصت الطهار في دراهم. يا ربي يا ربي يا ربي. نتلاقوا من بعد. قال صايب. يا ربي يا ربي يا ربي. في الراي. وصيف صيف هيا نروحو la plage، انا وصحابي نديرو tapage، وهيا وهيا وصيف صيف هيا نروحو la plage، عمري تبغي la nage، وهيا وهيا عاود ما تقوليليش كلها يجي عندك la corniche، والله عمري توحشتك نخرجو بال jet ski jet ski jet ski والو ما تسنابي. عيف réalité. كيقولنا ممنوع العوم. لا السلام عليكم حضرات، غادي ندخل نضرب غطسه. هذا ما كان حضرات، والله هذا ما كان. كيقولنا لكم ممنوع لا تخشى راسك. والله حضرات والله هذا plongeon برك، plongeon برك حضر ما كان. حضر وشوف حضرات انني مسحور، الراقي قال لي روح ادخل ضرب 7 موجات باش تلقى. والله ممنوع. حضرات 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 ça va في الراي. يا زينة عينك كبار، عينك كبار يدخلوا المحنة للدار. يا زينة والزين الزين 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 وساكن سيدي ياسين. يا زينة والفن والراي، الفن والراي وخارج من بالعباس. عيف réalité. اسمعني مزيان، الراي ديالنا، الراي ديال المغرب. صاحبي الراي جزائري، الراي جزائري، الناس كاع العالم على بالها. الراي خرج من طنجة، الراي خرج من عباس صاحبي، واش تهبلني؟ الراي تونسي. لا c'est pas vrai، juste بغيت ندخل معاكم في conversation. ها قيموني جماعة، ما كنتش قاعد تهضروا معايا، ما كنتش قاعد تقيموني، مالكم دايرين كيف هكا جماعة؟ والله تاكلوا هريسه مغرب، هريسه في الراي. ايوا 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 روح دي برو خويا روح قول له ويا خوتي عندي مشكلة ونبغي المرأة تكون عريضة. يا خوتي عندي مشكلة نبغي المرأة تكون عريضة، انا العروبي وجاي مريول نبغي عمري قد البيدون، وانا العروبي وجاي مريول ايوا نبغي عمري قد البيدون. عاود عاود عاود. عيف réalité. طلع كران. ارجع اصبر بشوية شوية، هذا اللي قلت لك وسع. لا شاهد العرض، شاهد العرض، لو ما ندقش شوية. ارجع تعرف بس بابا لوفين ما قديش غادي تنفس. هاي هاي عنا يا ناس، عزلوا لي يا ناس. ديري ريجيم. ديري ريجيم. كبر l'auto ثاني. وما خلي l'espace l'airbag باش يخرج كاش ما نديرو accident ولا عفسه، ما عندهاش وين يخرج l'airbag. انت بغيت العرض. Pas ce point. هاي ما بغاش تقلع، هاي ما بغاش تقلع، كتبت لي الوزن الزائد في الراي. Chica, je pense à toi quand j'ai pas sommeil. Hey, hey. Y'a que toi dans l'amour qui peut me passionner. Hey. عطيني une seule chance نوريلك باللي قد نكون انا mon or bébé. عيب في ال réalité. Chica, je pense à toi quand j'ai pas sommeil. خانز ما تحشمش، خانز خانز. دي مالها يعني تاقي فيك، لا هادي مالها. لا تأخر. ماذا كنت تفعل لها؟ كنت أريها الطريق، هذا ما كان. رجال! هاي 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 هاي، ما حكم هذا السفيه؟ القصاص! هاي قصص ماذا؟ قصص ماذا؟ قصص ماذا يا هذا؟ في الراي. وشيرة مالها وعينيها مبلغين وراها لاصقة. أقول لها يوسف، قول لها، قول لها d'origine. شيرة مالها، أيوا عينيها مبلغين، راها لاصقة، أيوا أيوا قول لها d'origine. عيب في ال réalité. شيرة مالها عبدقة؟ هاي لاصقة. ميتة عبدقة، مصباح انا provoquer فيها كاع ما تفاعلتش معايا. حبيبة. اي حبيبة اللبيبة. دب تفطر صاحبي، دب تفطر. لا عينيها راهم مبلقين بصح العروق هما مش يخدموا، c'est pas normal. Ça va راكي طايره؟ لا سلعه شابه، سلعه شابه. عبدقة ما تعرفش كاش واحد يخدم في كاش مقبره ولا؟ في الراي. ايوا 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 وليدات العيون فاتحة GDH. ايوا وحنا بنات خيمة كبيرة وكبرنا قانعين، هيا كبرنا قانعين، نقاسمو حلوة أول مرة ماشي على الدور ومدابزين، هيا كبرنا قانعين، حنا بنات خيمة كبيرة وكبرنا قانعين، هيا كبرنا قانعين، نتقاسمو حلوة أول مرة ماشي على الدور ومدابزين. عيب في ال réalité. يا كلموا الحصيصه تاع اليوم. لا درنا شو شباب راهم فرحانين. لا ما شاء الله عائلة كبيرة راهم فرحانين. يا ردي من باش طلع هاك حقك. شي هادي 5000. على بالي بلي 5000 صح. شي هادي حقك هذاك، واش راكي باغي؟ صافي من الصباح دمك فادي راح في ال performance artistique تاع تاني 5000. نقول لك جميلة من البارح وهي تعيط، مش تهبليني. نقول لك حاجة، غادي دير carrière solo. روحي وسلام عليك. زيديني 5000 تاع البيس. لا. زيديني 5000 تاع البيس. لا. قلت لي الارض انت. عطيني 5000 تاع البيس. قلنا لا. Va te faire foutre. Et c'est bon, وصلنا la fin تاع الفيديو اللي كيف، j'espère تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش تبارطاجوها في story انستغرام ولا فيسبوك ولا n'importe quelle plateforme، ça fait toujours plaisir. Pour les artistes تاع الراي اللي كانوا في هاد la vidéo، c'est de l'humour، كنا نزعقوا donc ما تزعفوش. Please don't send your bodyguard on me to kill me. Prenez pas ça au sérieux. Merci دي اي جالاكسي اللي عاونوني باش نكريي les instrus تاع هاد la vidéo. اذا راكم باغيين راي versus réalité deux، خصنا نوصلوا هاد la vidéo ل 200,000 j'aime. لا اي صح، صح معليش، صح هذا مكان، اي صح معليش، ندير j'aime روحي. She's like a beauty queen وانا غير clown. عيطيني يدك كاين روحهم هاد الكلام. She's like a movie scene وانتي يا الهيروين. واش عندي في les stars مادام بين عيني la lune. Yeah. Chica, je pense à toi quand j'ai pas sommeil. Hey, hey. Y'a que toi dans l'amour qui peut me passionner. Hey. عطيني une seule chance نوريلك باللي قد نكون انا mon or bébé. Juste une dernière danse غير انا وانتي بغيتك تكوني مع.